السلام عليكم احبابي، لاباس عليكم؟ اليوم غادي ندير معكم سباكيتي بالكروفيت. عندي هنايا شوية ديال الكروفيت، عندي tomates cerises وواحد ورقة الرند معدنوس، عندي هنايا الفلفله حمراء مقطعه رقيقه، وعندي الثومه، زيت بلديه، الزروميه، الملحة والابزار. عندي هنا في الطنجره الماء حتى يغلى، غادي ندير فيه سباكيتي. والمقله عندي شعلت لها دابا فوق البوطه، غادي ندير فيها شوية زيت بلديه. وغادي ندير الثومه شوية فلفله حمراء مقطعه رقيقه، غادي نشحر هادشي مزيان. غندير واحد الورقة الرند في الماء ديال السباكيتي، ملحة، tomates cerises، شوية ديال الابزار، فلفل اسود، ونشحر هادشي مزيان كما كتشوفوا. ومن بعد غادي نضيف الكروفيت، نخلي كلشي يتشحر مزيان. المطيشه ديالنا هي طلقات هذيك الماء ديالها كما كتشوفوا، الصوص ديالها. سباكيتي نديروها بصله. بعد ما تسلقت لنا سباكيتي غنصفيوها. نديرو شوية ديال الماء ديال السباكيتي اللي سلقناه فيها، ومن بعد نديرو السباكيتي ديالنا شوية المعدنوس، ونخلطو كلشي مع بعضياتو. ونقدموها على الشكل هكا. وبصحة وراحة.